ألف سردة وسردة. معي أنا لقمان ديري. هكذا حدثنا هردبشت. Hard luck. الكذب كان من قبل أسود وأبيض، هلأ صار سكوب ألوان. هردبشت. وبدأت الذاكرة تبدو هشة قابلة للتفتت حالما تلمس مفاتيحها في جيبك. الشهداء يموتون ونحن نحزن. لا يوجد قول مهم، المهم ليس مهما كي يتفوه به أحد. للأذكياء فقط، أنتم أغبياء. هردبشت. في العيد يقولون للأولاد لا تعودوا إلى البيت، ثم يعود من خسر نقوده أولا ويبكي قليلا حتى يحصل على جائزة ترضية، فيخرج راكضا ملتحقا بالركب السعيد من جديد. أتذكرين العيد؟ أتذكرين؟ لسنا بحاجة إلى التاريخ، نحن نعيشه. تضحك عندما تتذكر شيئا وتربطه بالحاضر، بس لما بتجيك الذكرى مربوطة بالآن لحالها بتضحك أكثر، بتحس الكون قاعد عم يضحكك. هردبشت. ما باركت لنا، جانا ولد الله يرحمه، هربانين من الغدر والطعن بالظهر مع أنه ما لنا ظهر. نفريات. الحياة ليست مناصب، التفكير محنة الإنسان. أنا أفكر إذن أنا موجود، قول شهير. أنا أفكر إذن أنا غير موجود، واقع معروف. هردبشت. لا تريد شيئا، تريد كل شيء. في الحياة هناك وقت لكل شيء. هل إذا حصلت على الأشياء في غير وقتها تكون قد حصلت عليها حقا؟ نحن لا نعرف إلى أين سيمضي النفق، لكننا نحاول عبوره، مو مشان شيء، بس هيك فضول. لا شكل للجمال. واقف مع الثورة؟ لا والله متركي عليها. أنا طبيعي، بس الطبيعة مو طبيعية هاليومين. هل كنت تتوقع أنك ستجلس كل هذا الوقت مع نفسك؟ هردبشت. شو بك ولا؟ ليش عم تزبر؟ بغضب مكفهر واحمرار في الوجه. ما عم ازبر، بشمم وإباء وإنكار حاسم. فكرتك عم تزبر، بغضب أقل مشوبا بالرضا واحمرار أخف في الوجه. إيه لا يكن لك فكر، مع لحسة غضب لا أكثر لإعادة الاعتبار فحسب. إيوه راضيا، لكن مؤكدا الرضا. مقطع من مشاجرة سلمية. أتذكرين المشاجرات المدنية السلمية؟ أتذكرين؟ ابتسامتك التي كانت لسواي سحرتني. هردبشت. حابب اكتب قصيدة عن مضار التدخين برعاية مارلبورو. صرنا من الماضي، صرنا أشباحا تتحدث مع بعضها البعض. هردبشت. جنيت يا حمود، وأخيرا دمجت يا عمي. زوجتي تعتبر تفهمها لي إحدى ميزاتها. هردبشت. حالف يمين ما أطلع الأول. دايما كنت حب رفيق البطل أكثر من البطل، وبس كبرت صرت حب الكومبارس أكثر شيء. هردبشت. كل واحد حابب يفهم الثاني مفهومه عن الحرية. هو دكتاتور بس ديمقراطي. إنها لا تلتفت كي تتأكد من أنني أنظر إليها. هردبشت. اليوم شفت واحد لقى 5 يورو على الأرض بجنبي، وهو شافني وأنا وعم أعمل حالي مو شايفه. من يوميات نفر. الحياة حلوة بالنتيجة، شو بيطلع بالإيد؟ هلأ هيك ظرفنا وهيك نوعية مشاركتنا. وإلى اللقاء و hard luck. هردبشت. هكذا حدثنا هردبشت. كنتوا عم تسمعوا لقمان ديركي بألف سردة وسردة عهوا راديو سوريالي.